there's no more light that you can see. سلام بنات، نتمنى تكونوا لاباس عليكم. توحشتكم بزاف. اليوم كما كتشوفوا في العنوان ديال الفيديو غادي نوجد راسي معكم. كما كتشوفوني باقا لابسه بيجاما. يلاه اولغا، عرفتي شنو كندير من قبيله؟ هادي واحد نص ساعه اي جو باتاي باش نجلس نصور. كتدور ليا ليكليراج بيديها اشاك فوا كنقادو كدور. اولغا حيدي من تما. قلت لكم اليوم غادي نوجد راسي معاكم. كما كتشوفوا باقا يلا صايب شعري ودرت مي سوا، لابسه يلا بيجاما. غادي نوجد راسي معاكم ونهضروا شي شويه، نعاود لكم لي نوفوتي كيعجبني بزاف بحال هاد لي فيديو، سوا نتفرجهم سوا نصورهم، حيت سا بيرمي هكا دو بارطاجي بلان دو نوفيل افيك فو. واليوم غادي نصايب شي مكياج خفيف، وقلت علاش لا ما نصايبوش بهاد لاباليت هادي ديال ميك اب ريفولوشن، باسكو دو ان رخيصه وتقدروا تلقاوها. اولغا ديسون، وتقدروا تلقاوها فاسيلمون في المغرب. دونك غادي نبداو. بون ما نوريكمش كاع لي زيتاب باش كوم سا جو بو بارلي افيك فو، مي فاش غادي نبغي نوقف على شي حاجه مهمه غادي نقولها لكم. غادي اول حاجه غادي ندير هادي ما كنديرش فون دو تان، كنستعمل هاد البيبي كريم ديال بيوتيرما اللي صراحه ما كتعجبنيش بزاف، دونك كنديرها باش نساليها في اس بي اف 30 باسكو اي سو ديبلاس بوندون لا جورني، وكتعطي واحد ثقيله. تقول ماشي بيبي كريم، تقول شي فون دو تان ثقيله كتقبص الوجه، دونك جو ليم با ترو. فوالا، نتمنى نتوما تكونوا كلشي عندكم مزيان. انا هاد جوج سيمانات الاخرى كومون فو دير كاع المصائب الكوارث دوك حوايج اللي ما كيوقعوش كاع الناس وقعوا لي انا جوج سيمانات. الوغ بور تو فو دير هاد الايامات الاخرى دون لا ميم سيمين تقطع ليا، ماشي دون المهم السيمانه الاولى تقطع ليا الضو، ومهم والسيمانه اللي موراها تقطع عليا النهار الاول الماء. فاش رجعتو لا غد ليه جاو الغاز قطعوا عليا. دونك كومون فو دير جيتي دون لا ميرد هاد الايامات الاخرى. لو بروبليم سي كو المهم علاش وقع هادشي. المهم انا فاش كون جي ديميناجي وداكشي نورمالمون بدلت، عطاوني لي هذا مالين الدار، لي بروبريو ديال الدار، عطاوني النمره ديال الكونتور وداكشي باش نعيط لمالين الضو مالين الغاز ويديروه بسميتي. المهم عيط الماء خلاص هما اللي مكلفين به، ماشي انا. قالوا لي حنا نتكلفوا بالماء، دونك فوالا عيط انا سيدي درت كلشي بسميتي. قالوا لي سي بيان، جاو طلقوا لي داكشي من بعد. مهم تو بون. لو سوسي سي كو ما عرفتش سي كو لو ديلي عنده في هاد العماره، مي لابارتمون 2 و لابارتمون 6 المهم ما عرفتش، المهم قالبين لهم النماري داكشي، المهم لي كونطور مقلوبين. دونك ما عرفتش شنو وقع في الاول، مي ابارامون انا قيدوني عند شي فوازين، دونك كنت كنخلص الضو ديال لا فوازين وهي كانت كتخلص الضو ديالي، اون سي با روندو كونط. المهم كنخلصوا في لي فاكتور بحال هكاك. سرا هي واحد النهار غادي ديميناجي هذيك لا فوازين غادي ترحل. دونك فاش رحلات اوتوماتيكمون هي ماشي رحله، ما عرفتش واش رحلات ولا باقا، جو سي ميم با واش رحلات، باسكو انا ما صراحه ما الجيران ما كنهضر معاهم داكشي، كل واحد تيقارو ماشي بحال في المغرب. المهم ما عرفتش واش رحلات ولا هي بغات تبدل مالين الضو اللي عند من كدير. واقيلا جات لا فاكتور غاليه حاجه شابغمون كنت كتخلص لا فاكتور ديالي انا الضو بيتيتر كنستعمل اكثر، جو سي با. المهم جات هي سدات على الاخرين، عيطت لهم قالت لهم جو كلوتور مون كونطرا افيك فو صافي ما بقيتش باغي. سير سيدي هما سدوا عليا انا ما عقش ديك الساحه، هما لي بروسيدور سا برون دو طون.
فاش المهم حتى واحد النهار كنشعل الضو هكا مع 5 د العشيه ما كيشعلش. كنعيط ديك الساعه، كانوا صافي يقربوا يساليو لا فان دو لا جورني. كنعيط الو كيفاش سميتو، تيقولوا لي انتيا ما بقيتيش عندنا، انتيا ما بقيتيش عندنا. واصلا في هاد الكونطرا ديالك كاينه شي مره واحده اخرى. جو با كومبري كيفاش. انا ما عمري ما عيطت لكم، ما عمري ما قلت لكم بغيت نحيد الكونطرا، شنو هادشي. المهم شي 3 ايام وانا بحال هكاك بلاضو. دونك هما شادين الضو والغاز، دونك ما كانش عندي حتى الغاز. جو بوفي با بروندر ني دوش ني ريان. كنت كنمشي حتى ليكول حيت فيها لا دوش كندوش كنشارجي كاع لي زوردي. سيتي لا غالير بو انترنيت اوسي، علاش كلشي بالضو. دونك المهم جي غاليري. من بعد فهموا البروبليم انهم كانوا قالبين لي كونطرا. عيطت لهم قالوا لي صافي سي بون حنا نصيفطوا لك تكنيسيان غادي يقاد لك داكشي. قادوا ليا قالوا لي صافي لي فخي على حسابنا بلا بلا حيت سيتي دو نوتر فوت. صوف كو ديك الساعه سولتهم قلت لهم واش لو بروبليم كاين في الضو ولا حتى في الغاز. قالوا لي نو الغاز كلشي مزيان ما كاين حتى شي مشكل. الماء دونك الدور مزيان، الغاز مزيان. دونك نصيفطو لك هذاك ديال الضو يقاد لك المشكل وغادي يمشي. المهم جا اكتيفا ليا داكشي كلشي سي بيان باسي. صافي رجع ليا الضو شي شويه عاوتاني دازت شي سيمانه بحال هكاك عاوتاني هو يتقطع ليا الماء. تقطع عليا الماء. علاش شنو درت اونسيستا خليته ما استامبيجوش غادي نقاد حجباني اون اتوندون باسكو جيم بيان نخليه يدخل شي شويه في لابو. كتشربوا لابو كومسا كيعطي بلوس دو كوفرونس. المهم داز هكا تقريبا واحد السيمانه كنحل الماء ما كنلقاش. كنقول او ما يمكنش كوبيور ديال اللو ما كاينش. كنقلب سور انترنيت باسكو ماشي انا اللي شاده الماء. دونك جيزيتي في الاول كيسحبني كيديروا دي طرافو على قاطعين الماء او ما يمكنش. قلبت في انترنيت لقيت ان اصلا في لا لوا سي انتردي ان يتقطع الماء واخا تكون ما مخلصش لي فاكتور. لان واحد اللقطه قلت او قال البروبريو ما خلصاش لي فاكتور وانا قطعوه عليا. قلبت قلت لقيت ان حتى في لا لوا سي انتردي تقطع الماء. الضو وي سي ليغال مي الماء سي انتردي تقطع الماء على شي دار واخا يكونوا ما كيخلصوش لي فاكتور. واخا زعما تكون كتسالهم لي فاكتور ما عندهمش لي كومباني الحق انهم يقطعوا عليك الماء. او دخلنيش مشيت عيطت للبروبريو. واحد البروبريو عندنا عمرني سبحان الله العظيم. جو سي كو ماشي كلشي بحال مي سبحان الله العظيم ما عمرني ما وقع ليا شي مشكل. شحال وانا كنكري هنايا اون فرانس جي جامي او دو بروبليم مع دي بروبريو sauf cette fois-ci et ما عرفت ça me fait de mal de dire ça mais c'est la vérité. ما عمرني ما وقع لي شي مشكل في الكرا. واول مره يوقع ليا سي دي زاغاب عندهم داكشي ما ضابطينش امورهم. ميم بوغ الناس اللي ساكنين هنا في فرنسا غيعرفوا لي زيدو لوجمون كتدفع لواحد المهم واحد لورغانيزم فاش كتكون اتيديون ولا مهم في الحاجه كيعاونوك في الكرا فاش كتكون كاري. دونك كتعمر دوك الوراق انت كتخلص الكرا وهما كيعطيوك منه واحد لابارتي. هاد لورغانيزم عمري ما كان عندي معاه مشكل حتى مشيت عندهم حتى جيت زعما لهاد الدار عندهم. اوراقهم ما ضبطنوش باسكو هذيك لورغانيزم انت كتعمر لهم لا دوموند وهما كيصيفطوا دوك الوراق باش يكونوا سور. كيصيفطوا الوراق لهذاك اللي كاري لي كيعمرهم باش يتاكدوا ان دوك لي زانفورماسيون اللي عطيتيه صحاحين واش بصح كتخلص داك لو مونطون كيصيفطوا ليه هو. عرفتي البنات 6 شهور د الغوطار في دوك الوراق. ما عمرني ما كان عندي هذا المشكل مي المهم صاريف كوم سا فاش كريت بوتيتر سي با هازار مي ما عمري ما كان عندي مشكل حتى كريت عند عرب بصراحه. مي بون بريف سي بور سا كنقول لكم خصني نبدل و بور لو مومون سي ان بو شو بور تروفي دو لوجمون في وسط العام مي بون لا لي بلان كدانبيكسيون عندي في ديال البوطام وقع فيهم مشكل. عيطت ليهم حتى لدابا هادي ابري اكثر من شهر باش يجيو يصايبوهم ليا. كل مره كيقولوا لي واخا في الاول قالوا لي راه عندنا فاش دخلت يلاه الدار قالوا لي راه جديده يلا راه عندنا الغارونتي داكشي
فاش وجهي كله حبوب. فاش قلت لهم عيطت لهم قلت لهم راه مشكل الغارونتي باسكو كونط على الغارونتي غتعيط على التكنيسيان كلشي على شارجيها. قالوا لي نو نو راه ماشي جديده راه شريناها قديمه و دوكو ما فيهاش الغارونتي. بغيف هذيك مرات الدار بعدا باش نعيط لهم فوالا نرجعوا للمشكل ديال الماء. ان ما كيجاوبوش كاع على التليفون. عرفتي باش نشدها باش نقول ليها شنو واقع في الماء مشكله. شحال وانا نصوني قالت لي عيط لاميغي راه هما اللي مكلفين بالماء انا مخلصه لي فاكتور كلشي. عيط لاميغي تيقولوا لي شنو سميت البروبريو كنقول لهم فلانه فرتلانه. تيقولوا لي هادي راه عندها الكونطرا وكتخلص لي فاكتور وحنا ما قطعناش عليها الماء. كنقول لهم انا في الدار كنقول لكم كنحل الروبيني راه ما عنديش الماء. شي نهار شي توت اون ماتيني من الصباح حتى 12 انايا كنهضر معاهم تجي ولا ما تجي وما سميتو. قالوا لي صافي حنا صيفطوا لك واحد التكنيسيان مع الوحده هو غادي يشوف كيفاش شنو المشكل. ايوا سيدي فاش جا التكنيسيان لقى لا ميم شوز حتى في البنكانات الماء مخلطينهم. شي صاحبنا رحل وقال لهم انا ما بقيتش ساكن قطعوا الماء لان كما قلت لكم في لا لوا ما يمكنش يتقطع الماء واخا تكون ما كتخلصش لي فاكتور. دونك هادشي اللي لقيت انا في انترنيت. ابري جو سي با ترو الناس اللي عارفين يقولوا لي مي انا فاش كنت كنقلب لقيت ان الماء سي انتردي تقطع واخا ما تخلصش. قال لي افيكتيفمون تا سميتو داك صاحبنا شي واحد رحل شي جارنا رحل وقال لهم انا ما بقيتش في الدار دونك سدوا الكونتور باش ما بقاش يدور ما كاين حتى شي واحد في الدار. ايوا المهم وسدوا لي ديالي باسكو نورمالمون الكونتور ديالها كيسحب لهم واحد اخر. المهم ليس طومبي ورجع لي الماء صافي مشى قال لهم المشكل صحوا المعلومات ولا بلا بلا. راه سيدي جا الغاز لغت ليه جا الغاز خرج انا ديك الساعه ما عاقله كان الجمعه اوغوزمون كو حليت المشكل في نفس النهار كون راه بقيت شحال لان الجمعه سير الويكاند السبت والحد هي هذيك الاثنين عاد تقدر دير شي حاجه. اوغوزمون حليت المشكل ديك الساعه. جا كنلقى واحد التكنيسيان لتحت قال لي راني جيت خاصني ندير انترفونسيون في الغاز خاصني نشوف شي حاجه في الكونتور عندنا انومالي بون. المهم طلع هوايا حيت ماشي ديما كيصيفطوا لك الميم تكنيسيان. هاد التكنيسيان يصيفطوا لي واحد اخر ماشي هو اللي جاي يرجع ليا الماء. فاش جا طلع الكونتور قال لي نتوما نورمالمون عاود نفس الهضره هادي سميتو هادي من الاول الشهر ما عندكمش الكونطرا الوغ كنشوف هنا الكونتور محلول. يعني قال لي هنا كنشوف الماء محلول يعني نتيا جيتي وحليتي الكونتور شفرتي الغاز. سيدي واش ما شفرت الغاز نعل شيطان لا كدابا لا يعترفي راه عاد الصبح دزت عند واحد كان عنده لو ميم كا وقال لي وي نتوما قطعتوا عليا الغاز ولكن انا كنت محتاج الغاز وحليت الكونتور وحنا وصافي وما اكوزيناش قلنا راه خلص داكشي اللي كونسوما. قلت له واش سافا با راه ماشي جو في با انفونتي اون هيستوار بور فو ساتيسفير. قلت لكم اني راه كان عندي مشكل في الكونتور هذاك ما بغاش يفهم هذاك اصلا ما عرفش ليستوار ما فهمش بقيت كنشرح ليه انا اصلا ما فاهماش شنو واقع حتى هو ما فهمش. قال لي صافي تزيتونا في الهضره قال لي شنو دابا غادي نحيد لك الكونتور كامل وغنجيك اموند 400. قلت له بغيتي تحيد الكونتور حيد. قلت له حيد الكونتور باش تحيدو حيت انا عارفه راسي نعيط لهم غادي نتسبى انا وياهم مزيان غادي يرجعوا لي داك. قلت له حيد الكونتور تحمل مسؤوليتك. لا بقى المهم بقى ليا وكنت تقولي لنا كنت تعترفي راه كيسرقتي الغاز راه ماشي مشكل هذا صافا نو زيفيتي تو سا ما نحيدش الكونتور من بعد تقدر تجيك امود 500 اورو شفرتي الغاز. قلت له حيدو انا ما هادشي انا ماشي انا ما صرفتش فرت الكاج. قلت له انا ما صرفتش الكونتر فين جماعه انا شفت داكشي وانت تجي تقول اولغا حيدي. المهم انا ديك الساعه طلع لي الدم ما صف. عرفتي ديك الساعه كون لقيت شي بيت فوق السطح نمشي نكري فيه كون مشيت ليه
ما بقاش في هذا اللوجمون عامر مشاكل مع البروبريو. المهم مشى هو، انا ديك الساعه عيطت للسيرفيس كليون قلت لهم شنو التخربيق كتخربقوا عليا. المشكله دابا داك السيرفيس كليون كل مره كطيح في واحد خصك تعاود ليه لا ميم هيستوار، تيمشي يقلب في الدوسي المهم هما دابا فاش قلبوا عرفوا شنو كاين، عرفوا شنو كاين. هما يعيطوا للسوبيريور ديالو، هذاك السوبيريور ديالو عيط لي، هذاك السوبيريور ديالو سبو مزيان لانه ما عرفتش سبو، المهم غوت عليه ولا ماش داكشي باسكو en fait le compteur il appartient le proprio، ما عند اي واحد الحق يحركو بلاصتو. اي فوالا دونك هو جا وحيدو بلا ما يتشاور مع حتى واحد. السوبيريور ديالو انه اصلا جاي ما عندوش لا بيرميسيون، ما عندوش شي ورقه انه حيد حتى السوبيريور ديالو ما قالوش حيدو. المهم نورمالمون كيتحاولوا غيجي غادي نقول ليه انايا اييه سيدي انايا شفرت لكم الكاز فهمتي، ولكن فوالا. ودابا المهم هذاك السوبيريور ديالو فاش غوت عليه ماش داكشي جاي كيصوني عليا لا انا ما فهمتش نشرح ليك، سمحي لي على سوء التفاهم، انا ما قلتلكش شفرتي الكاز انايا نتوما فهمتينيش مزيان. انا نعاود نركب لك الكونتور كذا اصاف عاود نركبو، ما ركبوش مزيان اون بلوس حيتاش باسكو فاش كتحيد ان كونتور على حسب ما شرح ليا هو، كتحيد ان كونتور كتعاود تركبو كيبقاو دوك لي بول داير في التويو. دونك بقيت شحال وانا كنحل في الروبينيات وفي الدوش باش الغاز يتسرح ويعطيني الماء سخون. المهم اون غرو سيتي لا غالير. حسن عوان دوك الناس زمان اللي ما كان عندهم لا ضو لا ما لا حتى شي حاجه كانوا يلفون افيك. بغاف انايا صراحه في اقرب وقت ممكن خاصني عرفتي ناض ليا الحبوب هنايا هادو كاملين ديال لا ريغل. فوالا كو اون غرو هادشي فين هادي حصيله هاد السيمانات الاخيره. انا ديما صراحه خاصني نبدا ندير لكم دوك لي ما عرفتش كنشوفهم في لاشين مي جو تروف صا ما عرفتش مي جو تروف با سا انتريسون. او موان بعدا هكا كنماكي كنوريكم دي تروك كنهضر لكم على دي برودوي مي جو تروف ندير لكم استوار بحال هكايا سي با انتريسون. كنشوف دوك لي ستوري تايم اي اشاك فوا جو مي دي بوتان لا جيت نعاود انا عرفتي شحال عندي مستوري خصو كاملين. بون عندي في المغرب كالكوشين مي كاملين تقريبا هنايا قمه لي تروك درول اللي وقعوا ليا منين جيت لفرنسا سي با بوسيبل. كان واحد البنات واحد سورتو البنات اللي كانوا اللي في فرنسا ولا الدراري ما عرفتش واش كيتفرجوا فيا شي دراري مي الناس اللي هنا لي زيتوديون خصوصا كان واحد لو جروب مش حال عادي كان سميتو شنو وقع ليا منين مشيت لفرنسا. المهم ما فيش لي زيتوديون فيه بزاف مي انا كان كيعجبني نقرا داكشي اللي كان كيوقع لي زيتوديون وكنت كنقرا فاش كنت في المغرب كنقول هادشي كامل كيوقع لهم. الوغ فاش جيت وقع لي بيغ كيوقعوا لك ولو تروك سي كو مو كيوقع لي ديما دي تروك اللي فهمتي ماشي اتوقع شي حاجه وغتعاود لا نوفوتي ديما جونغ في لا ميم سيمين الضو الماء الغاز رق متابعين. بغاف اليوم الجمعه دابا كنمشي لدراسه حيت غادي نمشي نخدم ما كانش عندي كور اليوم عرفتي جون بو بلو دي كور عرفتي كنساين هاد العام بفارغ الصبر باش انتغري لو دومين ديال لو طرافاي. كنحس براسي حسن حتى في لي ستاج بوندون لي ستاج كنحس براسي بلو ايبانوي افيك لي كوليغ اي تو كتحس براسك في ان اوتر موند. داكشي ديال ليكول جو سوبورت بلو داك تبقى جالس كتساين كتسمع بغيف. ايوا شوف باغا علاش فكرت هادشي حيتاش اليوم الجمعه شحال بقى ليا السبت الحد اثنين ثلاث جانفيت ماشي جانفيت مي اون سي مي داكور باسكو انا عندي الدار صغيره
دونك انا باقي عندي كونتاكت مع لي جون اللي درت معاهم ديبارتمون اللي درت فيه ستاج ديالي دارنييرمون اخر انتربريز. جينيرالمون صراحه جيم ليسي لو كوتي بروفيسيونيل كوتي خدمه ولكن ce sont des gens très sympas اللي تفاهمت معاهم صراحه. et ils font l'exception, c'est pour ça بقى عندي معاهم كونتاكت و c'est pour ça غادي نرجع غالبا نرجع ندير اخر ستاج ديالي عندهم. و pourquoi pas الا كانت شي pourquoi pas je croise les doigts الا كانت شي اوفر نخدم معاهم ان شاء الله. مي مهم اولا بعدا باش ما ننساش ندير واحد لا كولور صفراء ولا بيج. المهم نتوما الا كانت عندكم هاد الباليت استعملوا هادي، الا ما كانش عندكم هاد الباليت تقدروا تستعملوا اي كولور. مي انا نستعمل هذا لو جون هي بو اونيفيي لا بوبيا. قلت لكم سو سون دي جون ماتور فاقهم لي حتى المهم لو ديبارتمون كامل. حيت داك النهار فاش قلت لكم في لا فيديو جو بو با فلوغي باسكو يا كو دي جون اجي صغير فيهم عنده 30 عام، قلتوا لي او 30 عام اجي با بور موا ما عادش كيبانوا ليا كبار. وهاد الناس هاد لي كوليغ سورتو مع من كنعمر باسكو اون ا بري شي 25 في لو ديبارتمون اي تي اللي فيه المهم اللي مكلف بداكشي انفورماتيك. اي سورتو حنا 4 اون 4 لا توتريس ديال ستاج ديالي الماناجر ديالي كيتسمى ماناجر. سي اون فام اجي تكون عندها اون كارونتين داني شي 42. المهم بعدا نشوف لان انا كنت خدام على واحد اللوجيسيال اللي كيتكلف بلا باي و لي انفورماسيون بيرسونيل و بروفيسيونيل ديال لي امبلوي. دوكو جافي اكسي ا بوكو دانفورماسيون. المهم الماناجر ديالي كان عندها شي ابوبري 40 عام وجوج واحد اخرين كنت كنخدم معاهم اون كولابوراسيون افيك في لو ستاج ديالي تا هما خدامين تما. واحد عنده شي تا هو يكون في الربعينات وحتى الاخر المهم كاملين 40 عام. وانا كنت انا اللي بوحدي اللي عندي 20 عام. ومهم كنا كنجلسوا مع لي زوتر يا دي جون يا واحد يا ان اتيديون يا ان انجينيور تما اللي كان اتيديون معايا فايتني غير بعام. اي دوكو كنا كنجلسوا مع الاخرين مي جينيرالمون مع هادو اللي كنعمر. ايوا المهم اون ا تيسي بلان عندنا اون ريلاسيون زوينه كنخرجوا سوفون سو في دي ريستو اي تو. اي لا ديرنيير فوا خرجنا جاو عندي حدا ان ريستو ديفون ليكول بور ديجوني افيك موا. اي قالوا لي شدوا فيا قالوا لي لا بروشين فوا سا سرا كوسكوس ولا شي بلا ماروكان عندك في الدار صايبه لينا شي بلا ماروكان. انا قلت لهم شنو بغيتو تاكلوا كوسكوس صافي شدوا دي كوسكوس. قلت لهم ما صافي تنرحل لان دابا راه عندي الدار صغيره ما عنديش اون طابل كبيره فين ناكلو ولا شي حاجه. ما قلتها هي تقول لي هذيك اي صابيل كريستين قالت لي ان فيت راه هي اللي ما عرفتش قلت لكم هي اللي دبرت لي على اولغا. كانت عندها واحد صاحبتها ولدت لها قطه وقالت ليها خليها لزين باسكو عرفتني بغيت قطه غادي ناخذ هاد لو مارو. قالت لي كريستين الماناجر ديالي قالت لي صافي سي با غراف بلا نسى نكته طرح لي اجي عندها. قالت لي جو بريت مون صالون. قالت لي صايبي داكشي واجي وشحال وانا نعطل فيهم شحال وانا نعطل فيهم. كان مره نقول لهم لا خدامه السبت والحد لا قالوا لهم un jour de la semaine شي soir c'est pas grave. On s'est mis d'accord على الثلاث. Le problème c'est que j'ai peur de me rater. حيت انا سبحان الله العظيم كنكون شي حاجه كنصايبها مزيان فاش غادي نجي نصايبها للناس عاد ديك الساعه ما صدقش. المهم جينيرالمون كسكسو كنصايبو كيذوقوه لي ماروكان اللي كنعرف كيقولوا لي زوين. مي بوغ دي فرونسي ما عرفتش. اون بلوس جيزيت واش نديرو باللحم واش نديرو باللحم واش بالدجاج واش نديرو تفايه واش نديرو بالخضره واش ندير داك اللي كيكون فيه الخضره وتيديرو فوقو شي شويه ديال الزبيب معسل مع البصله. جو سي با صراحه جو سي با. الا عندكم شي غوسيت ولا شي وصفه النجاح انا راه كندير كسكسو عادي راه وريتكم شحال في الفلوق. الا كان عندكم شي سر نجاح كسكسو شي حاجه ما فراسيش نقولوا لي في لي كومونتير بليز. غادي ناخذ هاد لو مارون
او بعدا فاش كنت غادا هما عندهم واحد اللعيبه في ما عرفتش كان في الديبارتمون ديالي، مي ابارامون كان في كاع لونتربريز ولا غير حنا كان عندهم واحد لو تروك، سي كو الا كان شي واحد عنده شي خبر زوين ولا عنده شي حاجه، مثلا واش انيفرسير ديالو، واش مثلا واحد مثلا ديك الساعه فاش كنت انا تما تزوج، واحد فاش كنت لو شيف ديال الديبارتمون كامل فاش كنت كمل 10 سنين في لونتربريز. المهم فاش كيكون هكا شي خبر سعيد، هذاك البنادم كيمشي كيجيب الفطور، غالبا كيجيب شوكولاتين اولا كرواسون. وانا كما كتعرفوا عيد ميلادي في الصيف جا في لو 17، عرفوني والو لصقوا فيا اش غتجيبي، خصوصا دابا انا داك علاش تفاهمت مع دوك الناس واخا عندهم 40 عام اي بلوس، باسكو سو سون لي جون لي بلو مارون د لونتربريز. عرفتي داك اللي كيكون مثلا كيكون واحد في القسم ولا واحد في ديك في داك لو طرافاي لو ليو دو طرافاي، هذاك اللي كيضحك تو الموند تحت فيهم هما هادوك. سي بور سا سي بور سا جو مونطون بيان افيك eux باسكو انا صراحه في je suis une personne كيعجبني نضحك، كيعجبني j'adore faire des blagues aux gens qui m'entourent et المهم je suis comme ça. واخا je montre pas beaucoup ma personnalité هنايا mais bon je suis comme ça و صافي. سي بور سا هذاك صافي واخا ديك الساعه كنت يلاه جيت و فهمتي ما مدعسريتش بزاف وداكشي والو واش غتجيبي لنا دي كون دو غازيل دي كون دو غازيل شحال من مكعب غزال كنديروه بحال هكا ونحشوه في الميكرو اوند وكيوجد 5 دقائق. عرفتي شحال هما 70 نيلي. بقيت المهم كلفتهم شريت لهم دي ماكارون واجدين داكشي واخا طاحوا عليا غاليين مي المهم جبت لهم دي ماكارون اي تو. عاوتاني فاش كنت غادا باسكو فاش كتكون غادي بحالك بوغ لوغ دير او ريفوار خاصك تجيب الفطور عاوتاني قولي صافي دابا ما كاينش اكسكيوز خاصك تجيبي كورن دو كاسيل. ما جبتهمش في الاخر. دابا باقيين تنهضروا فاش اشاك فوا تنهضروا تيقول لي اون فو با غوتي سي كورن دو غازيل بلا بلا بلا. صراحه انا كيعجبني الطيب مي في داكشي د لا باتيسري شوي با ترو دوي، سورتو العقده د اللوز ما كتصدق لياش زوينه. ما عرفتش واش شنو هو لو سيكريت ديالها، واش حيتاش باسكو هنايا ما عرفتش منين نشري المسكه الحره. جيت ديجا اسيي بلوزيغ فوا مي المسكه الحره ما كنلقاهاش اي جو مي سوي دي بوتيتر هي اللي كتخليها كتعطي داك كتجي معلكه باسكو انا كيجيني كوم مرمله شي شويه ما كتجينيش. عرفتوا العقده د اللوز كتجي شويه مزيته، انا ما كتجينيش بحال هكاك مي جو بونس سي سا لا هذا هو السر. وقيلا هو هذا السر. خاصني فاش نمشي للمغرب نجيب معايا المسكه الحره. غادي ناخذ هذا لو فار لومينو غادي نديروه بصبعي اي كوم سا جو فيني. عرفتي والله الا زوينه هاد لاباليط، راه كنت درت لكم ليا ريفو اللي فريمون ترو بيمونتي. ما عرفتش هاد الفيديو شحال يبقى فيها شحال في هاد الوقت مي فوالا. غادي ندير ايلاينر جو بونس نديرو اور كاميرا وماسكارا اي جو ريفيان. غير لي فيلم سمحونا نهضر ساعه كان داكشي ما كيسجلش. المهم فاش رجعت غير باش ابليكيت الغوج ليفر درت هذا ديال ماك سيليتس اب ديال بحال هكا. انا سي كوم سا que je porte en rouge à lèvres violet avec un truc neutre les yeux و eyeliner وغالبا je porte du blanc اولا بلو سيل كيجي واعر مع الموف. لو بلو سيل كيجي واعر مع الموف. فوالا لي في نتمنى تكون هاد لا فيديو عجبتكم. انا عجبني نبابوتي هكا معكم، لكن كيعجبكم بحال هاد الستيل دي فيديو خليوها لي في لي كومونتير. ديرنييرمون صني هاد اللعبه هادي غنحلها معكم، فيها قالك ديال سيفورا، فيها 12 باتش انتي اديزيف
سيبلي انتي امبرفكسيون، قالك ديرهم او كيحيدوا الحبوب ابارامون. لان انا بانوا ليا فيهم الرسومات، ما عرفتش شكون هذا المسطي اللي غيدير الرسومات باش يدرك حبوبه يتم خارج. مي بون خاصك ديرهم في الليل قالك نورمالمون. فيهم شويه انفيزيبل، 4 انفيزيبل، الاخرين مزوقين قالك بور لو فان. نحلهم دايرين بحال هكا. ما فكرتش فيهم لان عندي شحال وما عندي انايا بوغ هاد الحبوب صراحه. دابا نجربهم ونقول لكم في شي انستا ستوري، غادي نقول لكم واش مزيانين ولا نجربهم اليوم في الليل، وغادي نقول لكم او لا فاش نحط هذا الفيديو داك الليله غنجربهم وغادي نرد عليكم. وي بو هاد لي انفيزيبل بوركو با، مي بون بغيف فوالا هاكي دايرين. ما تنساوش تتابعوني في انستغرام، نخليكم هنايا جو بارطاج سوفون اليوميات ديالي معكم، كنحط لكم ريغوليرمون دي فوتو، دونك نيزيتي با علي مي سويفر سور انستغرام. انا غنقول لكم الا عجبتكم الفيديو ما تنساوش تخليو لي دي بوس بلو وتابوناو في القناه الا كنتو باقيين جداد. وغادي نقول لكم تهلاو فراسكم بزاف، نتلاقاو في لا فيديو جايه. باي باي. I'll take us back to times when lives were similar and times that